تخيل ان اول روبوت في التاريخ ما اتعملش في اليابان ولا في امريكا، ده اتعمل من اكتر من 800 سنة وبايد راجل عربي مسلم اسمه ابو العز ابن اسماعيل الجزري. الراجل ده ما كانش بيحلم، ده كان بيبني فعليا آلات بتشتغل لوحدها، وسبق عصره لدرجة ان العلماء النهارده بيقولوا عليه ابو الروبوتات. طبعا لو كنت سمعت ان في روبوتات هتحل محل الموظفين، فانا احب اقول لك ان الكلام ده حصل من 800 سنة. الجزري اخترع خادم آلي كان بيصب المية للناس ولما يخلص ينحني وبعد كده يرجع مكانه، وكان بيشتغل بس بالميه وبالتروس وبالجاذبيه ومن غير كهرباء ومن غير اي الكترونيات. وكمان اخترع ساعه مائيه على شكل فيل جواها نظام معقد من البكرات والعتلات، كل جزء في الساعه دي كان بيحكي قصه حضاره وكانت بتظبط الوقت بدقه مبهره. اعمال الجزري كانت مرسومه ومشروحه بالتفصيل وبيشرح ازاي تبني كل آلة خطوه بخطوه، وكتاباته انتشرت في اوروبا والعلماء هناك اعتمدوا عليها في كل اختراعاتهم. يعني ببساطه كل تكنولوجيا الميكانيكا اللي بنشوفها حوالينا النهارده في جذور منها جايه من عبقري عربي مسلم اسمه الجزري. الجزري ما كانش بيحلم بالمستقبل، ده كان عايشه قبل العالم كله ما يصحى. وانا هنا عامل لك سلسله فيديوهات قصيره بتعرفك على امجادك وعباقره الامه اللي غيروا التاريخ، ولو عايز تتعرف عليهم تابعني في سلسله اباء العلوم العرب والمسلمين.